الدستور ها ولا وعلاش هزت انا عامل الدستور؟ خصك تقول لي علاش هزتها؟ علاش شنو الدستور؟ علاش شنو جاك فيه مزيان؟ شنو؟ قلنا شي حاجة مزيانه فيه. اييه يا هذا الدستور هذايا واش نقصنا من المعيشة؟ ها؟ واش هذيك الناس اللي ساكنين ديال الصافي يعطيهم يسكنوا؟ لا. ها؟ شنو عجبك في الدستور؟ اخويا ديما حنا مع الدستور، دايما نعم اخي معلم. لا وعلاش نعم؟ خصنا نعرفوا علاش نعم. مع الملك. خصنا نعرفوا ما يبغيش الملك ما عندنا ما نديروا به. لا خرجنا عام الدستور نعرفوا علاش نعم. بعد من شنو عجبك في الدستور؟ شنو عجبك في الدستور؟ منين بعدا؟ انا مواطن مغربي. شنو عجبني الدستور كله؟ ها؟ الدستور كله شنو عجبك؟ كله كله من A حتى Z. من A حتى Z. يعني ها؟ شنو عجبك انت؟ شنو جاك مزيان في الدستور؟ عاش الملك. لا والملك بوحدو والاخر بوحدو. الدستور. لا علاش نعم لي الدستور؟ شنو جاك فيه مزيان؟ انا مغربي، انا مغربي. وعلاش خارج؟ علاخارج؟ خارج باش نصوت من عام لي الدستور. وعلاش تصوت من عام لي الدستور؟ كاين فيه بزاف الحوايج اللي تتناسبني انا. اللي كاينه. عطينا شي حاجة في الدستور. الملك ضامن ما بيننا وبينهم. شنو شي حاجة مزيانه في الدستور؟ ضامن الشعب والحكومة. عاش الملك. شنو جاكم مزيان في الدستور؟ شنو الملك ديالنا؟ لا الملك بوحدو الدستور بوحدو. ها؟ علاش كتصوت نعم الدستور؟ محمد السادس ملكنا واحد. شنو جاكم مزيان في الدستور؟ شنو جاكم مزيان في الدستور؟ عاش الملك. لا شنو جاكم مزيان في الدستور؟ بايش زوين. كل حاجة. شنو قلنا شي حاجة زوينة فيه؟ كله مزيان. كله مزيان ياك؟ يا الله يخليك. جاك مزيان في الدستور؟ اخويا كلشي فيه مزيان. شنو قول لي شي حاجة مزيانه في الدستور زعما عجبتكم كنتوما كتاغير الكبار؟ 168 فصل كلها مزيانه. لا شنو جاتكم بالنسبة لكم؟ سيدي كاين استقلال القضاء. لا مزيان بحالكم نتوما المواني الطاكسيات كتعانيو بزاف ديال المشاكل. شنو هذا الدستور هذا حل لكم هذه المشاكل ولا حل السلام عليكم. شنو جاكم مزيان في هذا الدستور؟ شنو جاكم مزيان في هذا الدستور؟ شنو جاكم مزيان في هذا الدستور؟ انا كلشي عاجبني الدستور. ها؟ علاش ما يهضرش؟ راه مواطن. عاش الملك.